السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء النور حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. ما ننساش نرحب بالمشتركات الجدد، نقول لهم مرحبا بكم عندي في القناة. ان شاء الله تنوروني وتشرفوني، وان شاء الله يا حبيباتي اذا عجبوكم الفيديوهات خلوا لي تعليقاتكم فقط به نواصل. وما ننساش نقول للمشتركات القدم بارك الله فيكم على التعليقات الزينة. كما وعدتكم حبيباتي هاد الساندويتشات راني درت المطلوع في فيديو سابق، اللي حب يشوف الوصفة تاع المطلوع هذا او ميني مطلوع هذا راهو في فيديو سابق من الفيديوهات اللي فاتت، الايامات اللي فاتوا. جيت اليوم نشارك معكم الحشوة باه حشيتو. حاولت اني نطيب شكشوكة بصل وفلفل حار وشوية دجاج، ودرت شوية طماطم وشوية ثوم، تبلتها مليح وحطيتها تتقلى مليح، وربيت عليها حبة حبيبات سنارية. كي نشفت خلاه طفيت عليها وجبت هذوك les sandwichs تاوعي. درت الطبقة الأولى فرماج ودرت شوية هريسة، وهاوليكم الحشو راح نديرو نحطو الحشو. حبيبتي انت حرة فيه، ديري واش حبيتي، اي حاجة متوفرة عندك تقدري ديريها. مثلا قادرة تقلي بطاطا مقلية برك وتحشي بها، ولا ديري بطاطا مشرشمة مع عظام مشرشمين، شوية كاشير، كل واحدة والمقدور تاعها، وكل واحدة اولادها واش ياكلوا. كما قلت لكم درت الفرماج وعليه الهريسة وحطيت هذاك الحشو وحبيبات زيتون، هاوليكم الفيديو. ودرت عليه شوية هذيك la sauce algérienne الواجده هذيك، هاي ليك. وجاو ساندويشات روعه. نتمنى الوصفة تعجبكم حبيباتي، نتمنى نكون فتكم بالفكرة، ودمتم في امان الله وحفظه، وتهلاو في روحكم بزاف بزاف. الى اللقاء.